كمان شوي، مو شوي، كله شيفون، فما بعرف بس انه حبيت حركة الاكمام كلياتها. شايفين؟ شو رايكم؟ اعطوني رايكم بكل صراحة. حتى طوله شوفوا ما كتير يعني انه هالشهر يا لطيف. شفت اول ما دخلت موديل كتير حلو، بس يعني الشحطة تبعيته زيادة بالنسبة لإلي كشحطه هيك ممتازة. شايفين شحطته حلوة وما ما كتير يعني مزعجة.